السلام عليكم. دونك غادي نشوفو في هاد لا فيديو غادي نشوفو لارشيفاج اي لا كومبريسيون في لينكس بيان سور. دونك في لينكس غالبا ما كنستعملو دونك تار بوغ لارشيفاج اي لا كومبريسيون. هاد لا كوموند تار دونك جايه من تايب ارشيفر بمعنى ارشيفور سور بوند. لا بوند سي اون سورت دو سيبور دو sauvegarde ولا d'archivage. دونك كنستعملو لا كوموند تار. هاد لا كوموند تار il permet deux fonctions. La première, c'est l'archivage. Donc, il permet d'archiver les données d'IRNA. Je me dis l'archivage. L'archivage, c'est préparer les données pour un stockage donc à long terme. On stocker les données d'IRNA le mudda. La compression, bien sûr, la compression, on raconte à fois, la compression, c'est de pouvoir donc diminuer donc la taille des fichiers d'IRNA. وفي لا كومبريسيون عندنا دو سوليوشن، سواء utiliser l'utilitaire gzip اللي كيعطينا ديزون l'extension .gz او gzip2. gzip2 دونك هذا تيعطيني l'extension bz2. Donc pour pouvoir archiver et compresser en même temps, donc تنستعمل la commande donc tar puis تنعطي qu'est-ce que je veux faire. Donc je veux créer une archive, c'est-à-dire c moins c. Et là ما بغيتش نكمبريسي ما كنزيدش مثلا pour compresser avec gzip اللي قلنا gzip. donc هنا الى لاحظتوا راه قلنا دونك هنا gzip باش نكمبريسي بgzip ولا bzip2. دونك باش نكمبريسي دونك بgzip تيمكن لي نزيد z، ولا بغيت bzip تيمكن لي نزيد j. دونك هنا ردوا البال من تاني نبغي نكمبريسي bgzip دونك راني كندير تيري موان z. دونك باش كنكمبريسي بالجزيب دونك ومن كنبغي نكمبريسي بزيب 2 راني تندير دونك موان جي. مزيان. دونك هنا غادي نجرب مثلا بحال دونك غادي نجرب جي. دونك غادي نكمبريسي اون اوتيليزون بي زيب 2. مزيان. تيمكن لي نزيد في، راكم عارفين في سي لو مود بافار فيربوس و اف دونك لو فيشي. دونك اف بمعنى فيشي، وكنعطي له النو ديال لارشيف اللي غادي نحصل عليه، لو فيشي اللي غادي نحصل عليه. مثلا انا جو في ارشيفي اي كومبريسي هاد لو فيشي هذا ديالها. دونك مثلا هاد لو فيشي هذا جو في دونك لو كومبريسي اي لارشيفي. دونك اشنو هو الفيشي لو نو اللي غادي نحصل عليه. لو نو اللي غادي نحصل عليه هو مثلا غادي نسميه ارشيف، مثلا ارشيف دوسي مثلا هذا هو لو نو بوان. دونك tar c'est l'archive point قلنا je vais compresser en utilisant bzip donc gz. فوالا راه هذا هو الفيشي اللي غادي نحصل عليه. هذا سي لو فيشي دونك اللي غادي نحصل عليه. هذا هو الريزولتا ديال هاد لا كوموند. ensuite من بعد اشنو كندير؟ تندير لو chemin le dossier que je vais donc archiver et compresser. le dossier مثلا هو هذا. voilà. غير à titre d'information راه l'archivage et la compression se fait dans le répertoire courant. donc انا غادي نحبس غير باش نوريكم فين انا. دونك انا راه جو سوي دون لو دوسي تيستيري بمعنى هاد الفيشي هذا اللي غادي نحصل عليه راه غادي تحط ليا هنا. انا بغيتو تحط في البيرو دونك غادي نبدل الشما غير باش تجينا سهله. نبدل الشما دونك ندخل البيرو دونك تيستيري فوالا بلوتو بيرو. فوالا دابا راني هنا في البيرو. دونك غادي نعاود لا كوموند ديالي tar موان سي جي في اف. دونك هذه دابا نعاود نكتبها فوالا. et le fichier هو dossier. donc راني هنا هو هذا فوالا.
et je fais entrer. Voilà, et là لاحظتوا donc هذا le fichier راه تكريا. دونك إلا لاحظنا هذا لا بروبريتي ديالو تقريبا 16 ميغا. دونك هذا دونك راه 12 ميغا. دونك اون ديمينيسيون كومبريسيون ديمينيسيون ديال لا طاي. سي جامي ما بغيتش نكومبريسي جو فو سولمون جوست غير ارشيفي. دونك تنحيد لا كومبريسيون تنحيد لا كومبريسيون. فوالا ها الفيشي ديالي. لا لا بدلت السميه. او لا شدرت. دونك هنا دونك هنا راه اكرازاه حيت ما بدلتش السميه. انا غادي نعاود. دونك فوالا هنا هذا هو الفيشي اللي حصلت عليه كومبريسيون اي الارشيفاج. دونك هنا قلت الا ما بغيتش نكومبريسي دونك غادي نحيد هذا ديال لا كومبريسيون. و بيان سور حتى لو ما خصنيش نخليه هو نيت. فوالا فوالا هاد الفيشي. دونك هذا درت غير ارشيفاج. جي ارشيفي دونك لا طاي لا لاحظتوا ما كاينش لا كومبريسيون. وهذا سي لارشيفاج اي لا كومبريسيون. فهمنا؟ دونك وإلا بغيت مثلا غير ردوا البال كما قلت لكم راه لارشيفاج و حتى لا ديكومبريسيون كيدار في لو ريبيرتوار كورو. يعني فين كاين انا تيعطيني انا في البيرو. دونك انا في البيرو دونك ها لي فيشي تيعطيهم ليا في البيرو. مزيان. دونك الا بغيت عاوتاني نكومبريسي اون اتيليزون دونك قبيله درنا جي دابا غادي ندير زد. دونك وقلنا بليكستونسيون ديال ديال سميتو ديال زد بمعنى بجي زيب. دونك بوان جي زد. فوالا شنو درت انا بجي زد. فوالا هو هذا. فوالا هو هذا حيت قبيله واقيلا غلطت. درتي لا كوموند اللي درت قبيله شنو هي بالجي زد قبيله. شوفوا الشباب شنو درت. هذا غير ايرور من عندي. دونك عوض ما ندير هنا موان جي دونك سي بي زيب بمعنى خصني ندير هنا بي زد 2. ولا لاحظتوا بان هذا لي زيكستونسيون ما تيغيروش. يعني ماشي بالمعنى ديال ليكستونسيون اللي تنعرفوا في ويندوز. فوالا دونك هنا ها هما عندي لي دوسي. هذا عندي الريزولتا ديال هذا سي سولمون ارشيف. هذا ارشيف بلس كومبريسيون بسميتو بالجي زيب. وهذا ارشيفاج بلس كومبريسيون ببي زيب 2. وإلا لاحظتوا حتى لا ديفيرونس في لا كومبريسيون دونك كاينه اون ديفيرونس. دونك مثلا 13 هنا دونك فاصلة 6 هنا 12. واخا ماشي اون ديفيرونس اللي هي كبيره. دونك هنا جي كومبريسي جي ارشيفي. دونك باش يمكن لي مثلا نشوف لو كونتوني ديال ان فيشي اللي هو كومبريسي باش يمكن لي نفيريفي الفيشي يمكن لي ندير مثلا تار موان تي باش كيعطيني لا ليست ديال لي فيشي. وتيمكن لكم تستعملوا الهيلب ليد مان تار دونك باش كيعطيكم لونسومبل ديال لي بارامتر. دونك جو ديزي غادي نديرو تار موان تي. فوالا في خلاص فيربوس اي لو فيشي. وغادي ندير لو فيشي ديالي مثلا اللي سميتو ارشيف بوان تار مثلا. ولا الاخر اللي مكومبريسي. فوالا غادي نشوف هنا شنو عطاني هنا تار بوان ما ديرها بوان تي ماشي بوان. فوالا ها هي لا ليست دونك ديال لو كونتوني ديال مون mon archive. Donc c'est moins TVF. Moins TVF. مزيان. Donc غادي نشوفوا دابا pour la décompression. Donc pour la décompression, donc je vais décompresser un fichier من هذا. Donc la commande c'est toujours tar. Tar, ça veut dire moins X pour extraire. Moins X
pour extraire. Donc ça dépend de J ou la Z, donc ça dépend على شنو درت. مثلا je vais décompresser هذا, donc c'est J, donc parce que je vais utiliser donc B zip 2 مزيان. Voilà درنا J, voilà B zip, donc B zip 2 غادي ندير J. Très bien. شنو اخر؟ donc J, voilà, قلنا voilà, نزيد V, voilà V ou donc F pour le fichier. هنا le fichier à extraire هو archive, voilà, .tar, donc BZ2, voilà. ولا لاحظتوا قلنا راه le résultat تعطيها لي في le répertoire courant, donc c'est pas la peine de spécifier donc la destination. Voilà, entrée, غادي يعطيني هنا un dossier, donc voilà un dossier déjà هو كاين, donc غادي انا كنخدم في هذا الدوسي, وهذا لو دوسي ده هو ديجا كاين, دونك هو هذا. دونك انا شنو غادي ندير؟ هذا جو في لو غونومي غير باش نشوفوا الريزولتا. جو في لو غونومي, فوالا جو في لو غونومي. وغادي نعاود نفس لا كوموند, دونك تار, فوالا, وندير اونطري, فوالا. المشكل اللي كان وقع قبيله حيت جا اكرازاه, كان عندي هذا لو دوسي هذا, المهم ها هو, فوالا لو كونتوني ديالو اللي فيه. دونك لا كوموند بور décompresser c'est tar moins X pour extraire, J pour la compression, donc bzip2, donc V verbose, F fichier, وكنحط لو fichier, كندير لو fichier ديالي. دونك بطبيعة الحال هادشي لا كومبريسيون لارشيفاج كيدوز دغيا لوغسكو جو لونس لا كوموند, حيت ما كاينينش لي فيشي بزاف, ولكن راه بارمي لي بارامتر بروندر اون كونسيديراسيون في لارشيفاج في لا كومبريسيون, دونك لا تاي ديال لي فيشي وشحال الوقت غادي ياخذ لنا pour être compressé et pour être donc archivé.